ومن سورة العلق إلى آخر القرآن. وعن قنبل قصر وابن مجاهد رآه ولم يأخذ به متعملا. ومطلع كسر اللام رحب وحرفي البرية فهمز أهلا متأهلا. وتاترون نظم في لولا كما رسا وجمع بالتشديد شافي كملا. وصحبة الضمين في عمد وعو لإيلاف باليا غير شامي تلا. وإيلاف كل وهو في الخط ساقط وليدين قل في الكافرين تحصلا. وهاء بلهب بالإسكان دونوا وحملة مرفوع بالنصب نزلا.